طلعت جوا، اجره من جوا تطلع بطني. هذا بس هو هم شوية عرض، يعني ما مخسر على الجسم. قربنا على 30,000. يا الله، بسرعة يشنج ظهري، رقبتي، الا اطقطقها، عظامي كلها، يلا ارتاح. فشوف هسه هذا ظهري مشنج، هيجي اطق ظهري، هيجي اطق ظهري، هيجي اطق رجلي ثاني هم هيجي. اقول لكم شباب متابعيني اللي يصورون ويصممون، شو ما قالوا لي خل نصورك؟ شو ما صورتوا؟ شو ما صممتوا؟ وقبل شوية رقصت ودبيت لحم، مو هواي سويتوا لي ستوريات. شكرا على الدعم. ما تظن مرتضى هيك شي اسمك؟ لا بالعكس، اللي يريد يصور خليه يصور. يا كافي.